نحن عندما انقطع المازوت ما في حزب بالكون، بالكون ما في حزب جاب بنزين وجاب مازوت للناس، كل الناس. فرجوني انتم شو عملتوا؟ غيرنا شو عمل؟ أي مؤسسات عملكم؟ أي مستشفيات عملكم؟ أي مساعدات عملكم؟ أي عطاءات عملكم؟ أي بطاقات عملكم؟ لازم الخدمات اللي بيقدمها النائب هي تكون خدمات لكل اللبنانيين. نعم، حين تغيب الدولة عم بيتدخل حزب الله لمصلحة الدولة ولمصلحة الشعب اللبناني. نحن خلينا نريح راسنا، نوكل أمر اختيار هود النواب إلى قيادتنا، مثل ما هيدي القيادة اختارت المرشحين للجبهة العسكرية. صوتنا حقه دم، ما رح نعطيه الا اللي قدمه دم. احسنت يا مرشين، ايه يسلم لي هالدم. ما حدا غطانا بالحافه الا محطة الأمانة والبواخر الإيرانية بتشهد. ايه تسلمي لي يا ام رشيد، ام رشيد. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بحلقة جديدة من كل الحق على أمريكان. بعض الناس ممكن تسأل حزب الله إنه أنتم عم تطرحوا الإصلاح، مكافحة الفساد، بنفس الوقت عم تروحوا تتحالفوا بالانتخابات مع ناس متهمين بالفساد. تحالفات الحزب السياسية مبنية على الموقف من المقاومة أولاً. يمي يا ابو الفضل. ايه يمي، ايه يمي، ايه يمي. هيدا ابني ايده راحت بسوريا، فيك تجيبها انت وغيرك. يصح فيه قول احد اخواننا الاعزاء ان ما نواجهه في هذه الانتخابات حرب تموز سياسيه.